كوكو لي في ان شاء الله كما تكونوا بخير نتوما تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم جبت لكم ريسيت جديده تاع سلطه سيزار ولا سلطه القيصر. تبعوا معايا المكونات. الوغ البنات لهنا رايحه نبدا لكم بلا صوص سيزار. هاد لاصوص تقدروا تستعملوها في دوطخ سالاد ابار تنحو منها لو فرomاج. دونك تبعوا معايا لي زانغريديون. لهنا نحتاجو كميه من جبن غرويير ولا بارميزون، ولا نحتاجو بيضه كامله، 6 حبات تاع مخلل مقطع صغير، ملعقه كبيره تاع خل، سنينه توم كبيره مسكرفجه، ملعقه صغيره تاع خردل اللي هو لا موطغ، ملح فلفل كحل، وملعقه كبيره برك تاع زيت زيتون باش ما تجينيش مره، وربع مغارف تاع زيت نورمال اللي هو نباتي باش برك نبداو بهم. الوغ نحطوا كامل المقادير مع بعضهم، يعني هنا نحطوا كلش على ضربه. ابخي لهنايا لي فين نجيبوا لي بغا ميكسور ديالنا ونبداو نميكسيو فيهم حتى وين يختفيو كامل هذوك الحبيبات، يعني هذاك لو كورنيشون و لو فرomاج يعني يذوبوا كامل. سي بور سا قلت لكم قطعوهم صغار باش هكذا تسهل عليكم العمليه. ومن بعد لهنايا نجيب الزيت نباتي ونبدا نطلع فيها كيما لا مايونيز. لهنا البنات بالنسبه للكميه تاع الزيت النباتي راح تاخذ لكم حوالي كاس كامل تاع 240 مليلتر من الزيت، زيت نباتي. كما قلت لكم باللي زيت زيتون ما تستعملوش بزاف هذه الوصفه لانه راح يرجعها لكم مره. دونك تحتاجوا برك ملعقه كبيره تاع زيت زيتون با بليس وتقدروا تستغناو عليها. ومن بعد لهنايا كما قلت لكم تبقاو تطلعوا فيها كوم لا مايونيز حتى وين تطلع لكم. ومن بعد لهنا البنات ما نحتاجوهاش يعني القوام ديالها كيما لا مايونيز. دونك حنعاودوا نحبطوها بشويه ما. دوك تكملوا تشوفوا معايا الوصفه. ابخي لهنايا نجيبو ان بتي ريسيبيون هكذايا ونحطو فيه كامل هذيك لاصوص فينيغرات ديالنا اللي قلت لكم لاصوص سيزار. نفرخها كامل في هاد لو بول. ومن بعد لهنايا راح نزيد لها الماء لانه القوام ديالها ما لازمش يكون هكذايا. نزيد لها الماء بالعقل، يعني ما تضيفوش كميه كبيره ماشي حتى تولي لكم سايله بزاف. ومن بعد نخلطها حتى وين ينسجم هذاك الماء مليح مع المقادير. هنا انا وريت لكم باللي كي يكون القوام ديالها هكذا معناتها ماشي هكذا، لازم نديروها بهذا القوام. بعد ندخلها الفريجيدار ونخليها ترتاح. لهنا نحتاجو نصف صدر تاع دجاج مقطع على زوج. نحتاجو تاني ملعقه كبيره تاع خردل اللي هو لا موطارد، ملعقه كبيره تاع زيت نباتي، ملعقه كبيره تاع خل، ملعقه صغيره طماطم مصبره، سنينه تاع توم تكون كبيره ولا زوج صغار. نحتاجو ملح، فلفل عكري، توم غبره اذا كان متوفر، فلفل كحل، راس الحانوت. نحتاجو تاني قزبر، توابل الدجاج وتوابل ماريني. نجيبو هاد الدجاج ديالنا نفرغ عليه كامل المكونات ونخلطهم وندخلهم في الفريجيدار. هاد لو بولي رايحين نحتاجوه لا سالاد ديالنا. بغيت تشوفوا كيفاش راح نطيبوه. وكما قلت لكم لهنايا ندخلوا الفريجيدار يرتاح على الاقل نصف ساعه. ابخي لهنا لو طون اللي راهو يرتاح هو داخل الفريجيدار. انا راح نجيب عندي خبز صباح ولا نامبورط خبز يكون عندي، نقطعه بهذه الطريقه باش يجي برك الشكل ديالو شباب. تقدروا ديروا طريقه واحده اخرى يعني تقطعوه بفاصون واحده اخرى ونحطوه فوق بانينوز ولا تحطوه فوق مقله ولا تدخلوه للفوق برك تحمصوه حتى وين يولي يابس. ابخي لهنايا مول ما نحسو بدا يبس راني نحيه ومن بعد كي يبرد راح يزيد يبس اكثر. دونك فوالا هذا تاني نحتاجوه لا سالاد ديالنا. مور ما يرتاح البولي ديالنا نجيب هذيك
نجيب اون بوال نحط فيها شويه زيت باسكو هو ديجا راهو فيه الزيت، ونحط كامل لو بولي فوق هاد المقله، ونبقى نقلي فيه على نار تكون متوسطه. نقطعوه بهذه الطريقه، يعني نشلحوه برك باش يدخلوا طياب الداخل، انه هاد القطع خشان ماشي رقاق. دونك نبقى هكذايا نقلب فيه في لي دو كوتي حتى وين يحمر لي بيان، وكي نحسو بدا يطيب راني نحيه من فوق المقله. من بعد لهنايا مور ما نحي هذاك لو بولي ديالي من فوق المقله، مباشره نحطوه في بانينوز ولا في مقله تكون فيها خطوط كيما هذه، ولا تقدروا تستغناو كامل على هذه المرحله. وانا حبيت لهنايا نشويه باش برك يكون كروستيون من برا. من داك راني نعاود نفتح عليه ونقلبو هكذا باش نراقبو يعني ما يتحرق ليش ولا، ومن بعد نحيه. وهنا البنات كي نحيه غير نحيه راني نخليه يبرد ولا يدفى باش نجي نقطعو هكذا باش يتقطع لي فاسيلمون. ابخي لهنا نجيب لا كونتيتي تاع البيض اللي نحبها، ندير الماء في كسرونه وندير كميه يعني مغرفه صغيره من الملح، ونحطو على النار تكون متوسطه، غير يبدا يغلي لي البيض ديالي نحسب له 8 دقائق ونطفي عليه هكذا باش الجون دوف ديالي يجيني شباب، ونبداو ندريسيو في لو بلا ديالنا. نحتاجو خبز محمص اللي حمصته قبيله، بيض مغلي اللي قلت لكم غليته، كورنيشون، نحتاجو كميه من الجبن شيدار ولا الجبن اللي تحبوه، صدر دجاج اللي كنت شويته، نحتاجو اوراق من الخس وحبه طوماطيش كبيره. ومن بعد نحتاجو لهنا تاني لاصوص سيزار، جبن مبشور تقدروا تستغناو عليه، نحتاجو كميه من الزيتون الخضر فيولي ولا نوار، مايس. وتاني لهنا نجو البولي ديالنا نقطعوه بهاد لا فاصون ونخلو قطعه منه، نقطعو تاني الاوراق تاع الخس ديالنا ولا طوماط اللي كنت تخلصت يعني الزريعه ديالها، ومن بعد النصف الاخر تاع لو بولي حنقطعو بهاد لا فاصون باش نديكوري به. فوالا ابخي انايا نجيب ان ريسيبيون ولا واش تحبوا تقدموا فيه، نحط ورقه هكذا بوغ لا بريزونطاسيون برك، ومن بعد نجيب الورق تاع الشلاضه وندير عليهم هذيك لاصوص سيزار هكذا باش تجي لا سالاد ديالي مشمحه. نجيب لو فرomاج ونجيب كامل المقادير اللي بقات لي ونديرهم كامل الداخل. تبعوا معايا. لي في لهنا حبيت نقول لكم باللي دو بريفيرونس تكثروا شويه من لاصوص سيزار ديالكم هديه باش هكذا تجيكم لا سالاد ديالكم مشربه ماشي ناشفه. فوالا لي في هذه هي لا ريسيت، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش تخلوا لي جيم كومونتير وتبارطاجيو لا فيديو. باي باي.